السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي احوال جيده ان شاء الله. اليوم مع فيديو جديد وموديل جديد بالنسبه للجلابه. الزواقه كتجي على هذا الشكل هذا، يعني كتخدم يعني الاستخاص، يعني شكل ديال الخيط، يعني بحال هذا الشكل هذا موديل الاستخاص. وطبعا بالعقيق المهرس. انا عندي في هذا الموديل هذا خدمت 3 ديال الالوان. كاين هذا واحد البيستاش خفيف، وواحد الماغون، والذهبي مات. انا عندي هذا اللون هذا تقريبا بحال زيتي خفيف، ربما كيبانش لكم بزاف في الصوره، هو زيتي خفيف. واختاريت لي هاد اللونات هادو باش يبينوا الزواقه مزيان. وان شاء الله نبداو على بركه الله باش نوريكم كيفاش الطريقه باش كنخدموا هاد الاستخاص هذا. كاين صراحه اللي كيلصقوه بلاكول، ولكن من الافضل لانه غيتحيد مع المده، غيتحيد ربما غير مع لبسه واحده صافي غيتحيد. من الافضل اننا نشدوه بالخيط، يعني كل ما بين تقريبا كل 4 ولا 5 ديال الحجيرات كنثبتوه بالخيط باش يجينا يعني ما يطيحش لنا من بعد. وان شاء الله نبداو على بركه الله. يعني نبداو ديما الا بغينا نبداو نخدموا بهذا الاستخاص هذا، نبداو ديما نحاول نبداو من القنت. يعني قبل ما نديرو هادي نبداو في هذا، نلصقوه في هذا العرش الكبير، نكملوه، من بعد نزيدو نديرو هاد الصغيره هادي. يعني هاد الخط هذا يعني شي يبان لكم في الصوره ولا لا؟ يعني غنبداو هنايا حتى نكملو هاد العرش هذا كاملو، من بعد نجيو نخدمو هذا. بطريقه سهله غنحاولوا ما امكن نشدو مزيان هاد الاستخاص هذا باش يجينا على الزواقه. نحاولوا نخدموا على هذا الخط هذا ديال العرش. اول حاجه كنثبتوا يعني الاولانيه، نحاولوا نخدموا اللون ديال الثوب ولا اللون بيج، يعني باش ما يبانش لينا لون اخر في هذا الاستخاص هذا. هنا عندي هذا اللون كما قلت لكم يعني زيتي خفيف، وهذا اللون هذا ما كيبانش لينا في الاستخاص. اغلبيه انا كنخدم بالخيط بيج، يعني ما كيبانش في هذه الحجيرات هادو، يعني في هذا الخيط ديال الاستخاص ما كيبانش فيه. يعني ثبتنا الاولانيه هو الاول، من بعد نقص 2 حجيرات وشديت الثالثه باش تثبتها مزيان. من بعد نفس الطريقه يعني نخليو 2 حجيرات، كنخليو 2 نمشيو للثالثه. حاولوا ما امكن ما نبعدوش بزاف ما بين الحجيرات، لانه هذا الخيط هذا اللي ما تشدش مزيان كيجينا مبومبي، كتجينا الزواقه فيها ديفو ديال يعني لا فينيسيون ما كاينش. نحاولوا ما امكن نخدموا ميم طون نديروا لا فينيسيون، يعني لانه الفينيسيون هو كل شيء بالنسبه للخدمه. الا ما كانتش الخدمه مفينيه ما كتجيش زوينه. دائما كنقزو 2 حجيرات او 3 وكنثبتو في الرابعه. الطريقه هذه باش كنخدموها هاد الاستخاصات يعني سهل. هانتوما تشوفوا معايا كيفاش غنثبتو حتى هاد اللاصه هادي.
كتشوفوا معايا من هاد الوسط كامل ديال العرش. دابا وصلنا لهاد الدوره هادي، نحاولوا ما امكن نبقاو نقزو غير 2 حجيرات باش تجينا هاد الدوره هادي مفينيه. نقزو غير 2 عاوتاني نديرو 2 حجيرات ونثبتو الثالثه هكايا باش تجينا هاد الدوره هادي مقاده. كنخدمو غير بشويه، يعني نبداو كنخدمو هاد الدوره هادي. بالنسبه للمبتدئات يمكن لهم يشدوه هو الاول هاد الخيط ديال الاستخاص بالكولا، يعني بالكولا باش كنلصقوا حجيرات، من بعد يعاود يثبتوه بالابره والخيط، لان الصاقه بوحدها ما كافياش. حنا وصلنا للدوره ديال العرش. من بعد كنديرو اخر وحده وكنقطعو هاد الخيط ديال الاستخاص مقص، يعني كتقطع، يعني دغيا كتقطع، ونعاودو نثبتو الاخر، يعني الاخر ديال هاد الخيط هذا ثبتو مزيان باش ما يتحيدش لينا من بعد. كما كتشوفوا معايا يعني طريقه سهله باش كنلصقوا هذا الخيط ديال الاستخاص. دابا ان شاء الله نخدم معكم هاد الوريقات هادو، نحاولوا ما امكن كل ورقه نديروها بلون. هنا عندي 3 ديال الالوان كما قلت لكم، كل ورقه نخدمها بلون. كما قلت لكم عندي 3 ديال الالوان، عندي هنا واحد اللون بيستاش خفيف، وهذا الذهبي ماط، وماغون، يعني كلشي رقيق مهرس. نحاولوا كل ورقه نخدموها بواحد اللون. نبداو بهذا اللون بيستاش، يعني نبداو بهذا. كما كتعرفوا الطريقه باش كنخدموا الوريقات، دائما 5 الحقيقات في الاول، كنبداو من الوسط، من بعد كنخدموا هاد الجهه هادي كنساليوها، من بعد نجيو للجهه الاخرى دائما بنفس العدد ديال الحقيقات. كنا بدينا ب6 كنكملوا ب6، هنا بدينا ب5 الحقيقات غنكملوا ب5. نساليو الجهه هاد الجهه هادي، من بعد نمشيو للجهه الاخرى. كما كتشوفوا معايا هذا خدمتها باللون ديال البيستاش، هادي نخدمها باللون هاد الماغون هذا. نفس الطريقه ديما كنخدموا الوريقات بنفس الطريقه، 5 الحقيقات في الاول. هذه الا كانت شي الا كانوا وريقات كبار كنديروا 6 ولا 7 الحقيقات، يعني حسب الحجم ديال الورقه. انا عندي هنايا متوسطه، كنخدم غير ب5 الحقيقات، عفوا كنساليوهم. وهذه نخدموها بالذهبي ماط، يعني بهذا، يعني كل ورقه كتخدموها بلون. كما كتشوفوا معايا نخدموا بهذه الطريقه هذه حتى كنكملوا هاد الورقات هادو. من بعد حتى نديرو هنا بيستاش، هنايا غنديرو هاد الماغو هذا، من بعد الذهبي، يعني وحده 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 حتى كنساليو هاد الورقات كلهم. وهذا هو الشكل النهائي ديال الموديل ديالنا ديال اليوم. نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. هذا الفوق ديالكم، يعني من بعد تحت الكتف، شوفوا التركيز ديالكم، يعني كتجي الزواقه هنايا في الفوق.
الصدر، يعني كيجيو هابطين من تحت القب ديال الجلابه. هما 3 هكا صراحه كيجي موديل خفيف وزوين في نفس الوقت. نتمنى اليوم الفيديو ديال اليوم ان شاء الله كما قلت لكم ينال الاعجاب ديالكم، والى الفيديو المقبل ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.